هاجر من خلفي بقول شيء. تعرفين شنو يعني زواج؟ يعني نصين يكملون بعض، اثنين هم حق بعض، يعيشون يفرحون ويتألمون مع بعض، أحد له حق يتدخل بحياتهم. وظل أكتب لنا نعيش طول عمرنا بروحنا مع بعض، فأنا راضي. بس هذا مو عدل، ما يصير أحرمك. تحرميني؟ شنو أنت بتحرميني؟ كافي الألم اللي عشتيه مرتين، كافي الخيبة اللي حسيتيها مرتين، مرتين حاولتي تعطيني شرف إن أنا أكون أبوه بس ما صار، مرتين جيتي على نفسك وعلى صحتك علشاني. هاجر، ما بيش تعذبين. أنا بعد ما بيعذبك أكثر، يعني ما يصير أعيش يمك سنتين وخمس وعشر وخمسين سنة وما تسمع كلمة يبا. هاجر أنت بنتي. لا لا، أنتي مو بنتي، أنتي دنيا حلوة كبيرة حلوة بعيوني، اسمها هاجر. ما بي ولد أو بنتي يحرموني منك، وما تدرين يمكن باكر اللي صار عمري 70 سنة بيهدوني بروحي. لك ساعة راح يكون هذا أكبر عذابي. جهزت أغراضك كلها؟ انتي عبالش أنا ما أدرنا وأنا نايم انتي رتبتي الجنطة من عقبي. هاجر، أبي أروح ورد ألقاك أسعد إنسان بالعالم، توعديني؟